اتفضل يا حاج. الله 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 الله، ايه وادي ده؟ الميه وادي العصير. ايه ده يا ابني؟ ايه ده يا ابني؟ بابا ايه الطريقه دي يا بابا؟ معلش يا حبيبتي، معلش يا بنتي. ايه يا ابني اللي انت بتعمله ده يا ابني؟ هو ده اللي عندي. ايه ده؟ قلبي عليك. ايه ده؟ ايه قلبك ده؟ عليه؟ ده عصير بتاع زبون مش عايز اكمل له اشربه. بتاع زبون؟ ودي ازازه ما بتاعت زبون برضو اشربها. ايه يا ابني اللي عايزين من الحمام احسن بقى. بقول لك ايه تغلطيش. ايه ده شويه، خلي كلامك معايا، انا بحذرك. يعني ايه تحذرني؟ عايز ايه يعني؟ ايه اللي انت عامله ده يا ابني؟ انت معكش فلوس تدفع بدل ما مناظر ناس معاها فلوس. مناظر؟ يا ابني ده انا معايا فلوس توزنك اساسا. يا عم اجري. اجري؟ معاك فلوس فين انت؟ ماشي، وريني الفلوس يا اخويا. انده لصاحب الكافيه. يعني ايه انده لك صاحب الكافيه؟ بقول لك انده لصاحب الكافيه. يعني انا قلبي عليك وبجيب لك بواقي الناس تقول لي انده لصاحب الكافيه؟ بقول لك ايه، اسمع الكلام، انده لصاحب الكافيه. ما فيش صاحب الكافيه، يلا غرف داهيه بقى. غرف داهيه؟ يلا يا ابني من هنا يا ابني، بدل ما اقوم لك يا ابني بجد وربنا. هي ايه قله الذوق دي يا بابا؟ معلش يا بنت، معلش يا بنت، انا هجيب لك حقك. يلا روح انده لصاحب الكافيه. هيعمل لك ايه صاحب الكافيه؟ يجي يطردك. يلا يا عم غرف. الله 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 الله. ايه الاشكال اللي مشغله دي؟ بابا لازم تاخد موقف معاه على ما فكره. تقلقيش، هيجي بس ابني وان شاء الله هنتصرف. ويا ترى اخويا بقى صاحب الكافيه عارف المسخره اللي بتحصل هنا دي؟ هشام اخوك اكيد ما يعرفش، هو هيجي هشام دلوقتي وهشكي له وباذن الله يجيب لنا حقنا. اصل اكيد احنا مش اول واخر ناس جم المكان ده بعبايات. ما هو كده دول، لا دول صوره سيئه للمكان. ماشي بابا، هي العبايه عمرها كانت اصلا لا يعني طبعا اهانه ولا لا يا جلابية؟ حبيبتي، لا هم اللي اساسا هم اللي عار على البلد، هم اللي عار على البلد. الجلابيه ديت شرف لاي حد. دي حقيقه.